بهذا المقطع يا اساطير سوف نسافر ونحضر حفلة دينو. Let's go. Hello يا حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله تمام يا احلى الناس. اليوم جات لكم مقطع جديد يا اساطير. مقطعنا اليوم يا حلوين مقطع كثير حلو جميل. معكم اخوكم اليكو. قبل ما نبلش هذا المقطع يا اساطير لا تنسوا تصلوا على الحبيب محمد، ولا تنسوا تحطوا لنا like وال share وتفعلوا الجرس يا احلى الناس تحت بالوصف. حبايبنا مثل ما انتم شايفين يوم الصبح مثل كل صباح بدخل على اللعبة بشوف الاحداث النازلة جديدة عشان انزلكم اياها. Okay يا اساطير، نعم مثل ما انتم شايفين يوم نزل حدث الدينو حبايبي، حفلة دينو. Okay حبايبي مثل ما انتم شايفين فوق هون معنا 2286 جوهرة حبايبي الكرام. Okay راح نحاول نحصل على هذا الحدث يا حلوين. طبعا شباب مثل ما انتم شايفين شباب من قبل انا عندي يعني من زمان بالحساب كان عندي من قبل هذا هذا وهذا. Okay مثل ما انتم شايفين هون يعني بدنا نحاول نكمل ال شو لكم يعني شوي شوي راح يصير عندي كل الدينوات. شايفين هون؟ شايفين هاد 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 تاك تاك هدول، شايفين حبايبي؟ نحاول نجمع ونحصل يعني يكون عندنا يعني كده، حاول يعني يكون عندنا كل الدينوات. Okay يلا ندخل على الحدث. Let's go let's go. Okay شباب نقول بسم الله. طبعا شباب هون على اليسار هون في special spin اللي هو لما تاخذون 5 بتحصل على الكاتانا الموجودة، هي الكاتانا يعني اول 5 سبينات بتحصل عليها. Okay لازم سبينات special spin. Okay شباب بلش ب special spin. Let's go. اول شيء let's go بسم الله بام صناديق. ثواني قبل بس بشوف الاشياء الموجودة. Okay في اشياء هدول من الجوائز. Okay لوز. Okay يلا نضرب كمان واحدة spin تاني. وين حصلت على بدلة النمر كفو اللوز اللوز. Okay شباب باقي لي هي والكاتانا. يا سلام ليش هيك الوضع اللوز اللوز حلو. صندوق يلا كمان ضربة 100. اوبلا كاتانا لوز، حصلت على الكاتانا كمان. Okay باقي لي بس هذا هذا. اوه هذا الدينو الملون كثير حلو، هذا كثير اسطوري هذا عن جد شيء مرتب. اجتني فكرة اجتني فكرة حبايبي بموضوع هذا الدينو وهالدينو وهذه الشغلات. Okay راح اقول لكم اياها عن قريب. يلا نقول بسم الله. Special كان نزلت كانت okay. ابلع ابلع يلا ولو يلا يا زلمة. وبا wow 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 حصلنا عليهم. لا انا شباب وانا كنت مفكر. Okay وانا كنت مفكر حبايبي انه ثواني. Okay okay حبايبي ما اعرف ما اعرف حبايبي، انا يمكن اول 5 ضربات بيوصل 100 ما انتبهت ابدا شباب، ما كنت منتبه ابدا. لا تاخذوني حبايبي مثل كل صباح بكون داخل ب 60 حيط والقهوة جنبي، لا تاخذوني شباب ماني مركز. Okay شباب حصلنا على الكل موجودين، خلينا نروح نشوفهم. Okay نروح نشوفهم حبايبي، بس بدي اشوف الكاتانا اتاكد من شغله حبايبي. طبعا شباب الاحداث في كثير ناس ما بتعرف كيف نحصل على الاحداث والسكنات. شباب يكون عندكم شيء هون كبسة بالتقويم. Okay على اليمين محطوط عندكم عند الاحداث الجديدة، فهمتوا علي؟ وهون بكون عندكم كل شيء اشياء جديدة حبايبي مثل ما انتم شايفين. Okay okay let's go. بدي اروح اشوف الكاتانا اللي جبتها. Okay okay لا عن جد شيء حلو. نعمل هيك نحطها بالشو باللوبي. شوف الكاتانا بس حابب اشوفها هيك من، خلينا نشوفها من على القرب من على القرب من على القرب يا حلوين، من على القرب. وين وين هي؟ لا هي وين الشو؟ ثواني شوي. هي كاتانا. Okay كان في كاتانا شباب نازله كانت بتشبهها بس، ولكن هي كاتانا كرونو. Okay وينها؟ هي مش موجودة هون، بس كان في كاتانا فهمت، كان في كاتانا بتشبه لهي صح؟ فهمتوا علي؟ Okay خلينا نروح على نشوف نشوف البس. اوه يا زلمة شو عن جد سكنات الدينو حبايبي، عن جد شباب سكنات الدينو حلوين كتير بس ولكن ضخمين كتير. لهيك حبايبي انا نصيحة يعني اذا بدك تلعب ب skin دينو او شيء البس شخصية بنت، برايي بيكون اخف واحسن. Okay والله شيء حلو. هذا كان نازل من زمان، ما اعتقد، ما اتذكر. هذا كمان. okay صار عندي كم dino شباب؟ 1 2 3 4 dino. هون 5، صار 5 dino. هون 6 dino، كله dino، كله dino. 6 7 dino. صار عندي 8 dino شباب. wow. بس شوفوا راح افرجيكم بشخصية البنت. شوفوا كيف بيصير. ما بعرف اذا جربتوها من قبل ام لا. وين اعطونا شي شخصية بنت ناخذ كيلي. ثواني وين؟ شوفوا لما بشخصية بنت شوفوا كيف بيصير، بصير اخف، شايفين؟ باللعب يعني بيصير احسن. انا هيك يعني، هيك يعني اللي يعني تحطوا نفس الشيء يعني. دائما نحن بنستخدم كيلي بالشخصيات بكل دائما يعني. بنصحكم تحطون، جربوا تحطوا هيك، تلبسوا بتلعبوا بشخصيتين بيكونوا اخف وانحف، شايفين؟ لوز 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 لوز. يعني ثواني خلينا ندخل وندخل على التدريب وافرجيكم. خلينا ناخذ هذا، ندخل بهذا. خلينا ندخل على التدريب وافرجيكم شباب كيف يعني بيكون. ما اعرف اذا انتبهتوا ام لا. خلينا ندخل على التدريب ونشوفوا، نعمل نشوفوا بداخل التدريب. let's go حبايبي. ان شاء الله رح انزلكم مسابقة على عن قريب، رح انزلكم مسابقة على الصفحة. okay عن قريب شباب ان شاء الله غدا بينزل المقطع، لانه كنت دائما انزلكم المقطع اليوم، بس ولكن مو نزل حدث، لهيك راح اجلت المقطع لغدا. okay شفتوا؟ شايفين حبايبي كيف بيكون نحيف اكثر؟ يعني حتى واحد ما شوف شوف هذا، شوف هذا، شوف ثواني، شوف هذا، شوف هذا، تعال هون يا ولد، شو بك؟ شو عم بيصير معك؟ خلص تيم تيم، خلص صار معي صاحب، 2 dino اصحاب له. لا يا وسي، لا يا ويل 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 ويل، طول بالحجي لك يا زلمة، شو هاد؟ okay okay ثواني شوي يا زلمة، شو هذا الصبح يا زلمة، انتوا وحشيني يخرب بيت سنتك. ثواني معلم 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 يا زلمة، راح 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 ال aim على هداك. طير طير طير. لا هذول معلم ما راح يخلونا نلعب، هذول متوحشين شباب من الصبح. ماني مشتهي هيك. خلاص كفوا عليكم، كفوا عليكم. لا بس عن جد هذا ال dino هذا عن جد هذا الابيض كثير حلو. نطلع نطلع حبايبي، ما بدنا ما بدنا هيك، بدنا يكون الوضع لوز اللوز، ما بدنا نعصب من الصبح حبايبي، الله يخليكم. okay حبايبي، هيك بيكون انتهى مقطعنا اليوم يا اساطير. ان شاء الله عجبكم المقطع، لا تنسوا تحطوا لنا ال like وال share وتفعلوا زر الجرس يا اساطير تحت، وتروحوا على الانستغرام حبايبي وتعملون التاجات يا اساطير. بطلب الجميع انكم يعمل عن جد التاجات يا حلوين. ونشوفكم ان شاء الله حبايبنا. قربت ايام قليله لتنتهي هذه السنة شباب، ان شاء الله السنة الجاية بتكون سنة خير على الجميع باذن الله تعالى، ونخلص من هالوباء كله. okay يا حلوين، والسلام عليكم.